مبروك، انت حامل. وانا قلت لك خبر وحش ولا ايه؟ مالك؟ مش مستعده دلوقتي. انت عارفه كم واحده نفسها تبقى ام ومش عارفه؟ اللي انت فيه ده نعمه ناس كتير قوي بتتمناها. انا عايزه انزل. انا مش هسالك ليه، بس انا عمري ما عملت كده. هتفعلك اللي انت عايزاه. انا هعتبر ان انا ما سمعتش حاجه من اللي انت قلتيها، وانا عمري ما هشتغل في جريمه زي دي. ده ضد الشرع والقانون. مدام فرح عايزه تتابعي معايا الحمل بتاعك، اهلا وسهلا. غير كده انا اسفه. عريس وصل. ماما انا عارفه ان انتي مش حابه شريف، بس بلاش تسرقي فرحتي في يوم زي ده. يعني انتي عايزه تفهميني ان انتي فرحانه؟ ومش هعرف فرحت امي دي زعلانه مني. يا بنتي انا مش زعلانه منك، انا خايفه عليكي. ما تخافيش، انا اخترت شريف ومش هندم على قراري. يا رب يا رب تكوني انتي اللي صح واحنا اللي غلط. بس اعملي حسابك، انا لغايه ما اتاكد من كده انا مش هعرف اعمل نفسي فرحانه عليك. ايوه ايوه شريف هنا، وبابا وماما لو ينبوظوا من الصبح. مبقاش ليا حد غيرك يقف جنبي في يوم زي ده. يحيى خير يا ساره؟ خلاص انت رايح خطوبه ملك عادي؟ ايوه طبعا عادي، ملك ملهاش اخوات غيري. لو ما عرفتش تقنعها انها ترفض شريف يبقى على الاقل تعاقبها وما تحضرش خطوبتها. اعاقبها؟ صعب قوي اللي انت بتقوليه ده، وصعب كمان اسيب ملك يوم خطوبتها لوحدها. ما فكرتش فيا انا؟ ما فكرتش في ماما ومروان؟ فكرت يا ساره، ولقيت ان الموضوع صعب بالنسبه لنا كلنا. بس انت اكتر واحده عارفه انا قد ايه بكره الولد ده، وهكره نفسي اكتر لو سبت ملك لوحدها في يوم زي ده. وانا هكره نفسي لو ما عرفتش اقف جنب مروان في ازمته. انت ليه بتحمليني غلطه عملتها اختي؟ عشان انا متاكده انك كنت قادر تمنعها. مش حقيقي. لا حقيقي. قريب قوي هتندم على الموقف ده يا يحيى، وهتعرف انها اذتك اكتر ما اذتني.